الاغلبية ديال ال businesses كيخسروا ال cash flow والمبيعات ماشي بسبب des produits اللي هما عيانين، ولكن واحد la gestion stock اللي ماشي هي هذيك. اليوم غنوريك خطوة بخطوة كيفاش implémenter la classification ABCXYZ باش ت optimiser stock ديالك. اولا، la classification ABC. La classe A، تما فين كيكونوا ال top 20% ديال les produits ديالك اللي كيحققوا لك 80% ديال المبيعات. La classe B، اللي كتوريك 30% ديال les produits ديالك اللي كيحققوا 15% من المبيعات ديالك، يعني des produits qui sont moyens، ماشي بحال A، les produits top اللي كيتباعوا بزاف. La classe C، اللي هي داك 50% ديال les produits اللي بقاو اللي كيحققوا لك غير 5% في المبيعات، يعني راه هما بزاف بالمقارنة مع la classe A و B، ولكن النتائج ديالهم ولا l'impact ديالهم على les ventes ديالك قليل بزاف. Donc les produits ديال la classe A خص تعطيهم ال priorité وواحد ال suivi في stock levels ديالهم باش ت restocker في الوقت المناسب وما طيحش في rupture. دابا ندوزو لل classification XYZ. La classe X هما des produits qui sont stables وتقدر توقع la demande ديالهم، يعني la demande ديالهم stable tout au long ديال l'année. La classe Y كتلقى فيها les produits saisonniers اللي la demande ديالهم كتطلع في واحد الوقت في العام وكتهبط في الاشهر الاخرى. La classe Z العشوائيه، كتلقى des produits اللي هو غتباع فيه 3000 pièces هذا الشهر هذا، الشهر الجاي 30، الشهر الجاي 500، ما يتفهم فيه والو. دابا اجي نجمعوا بين ABC و XYZ. Donc الا كان عندك واحد ال produit اللي AX، donc هذا ال produit هذا كيتمشى مزيان و stable، هذا هو العشير ديالك، هذا هو داك ال produit اللي الله يعمرها دار، عمرو يغفلك وكيتباع مزيان. Produit AZ، هذا ال produit هذا كيتمشى مزيان حيت هو A، ولكن Z ما يمكنش توقع la demande ديالو، كيطلع وكيهبط. هذا خص stock de sécurité ديالو يكون طالع باش ما يغفلكش وما طيحش rupture stock. شي produit CY، C donc ما كيتباعش مزيان، Y la demande ديالو شوية saisonnière، هذا ديما ال niveau de stock ديالو خصو يكون هابط، ما يكونش عندك فيه stock طالع باش ما توحلش فيه. فاش كدير هاد la classification ABC XYZ كت maîtriser ال catalogue produit ديالك مزيان او كتفادى ال overstocking وال out of stock اللي هما les ruptures، او كتحسن من ال cash flow ديالك. ما تبقاش غير كتفرج، appliquer دابا وصيفط ليا message الا بغيتي نعاونك ن appliquer la classification ABC XYZ في ال business ديالك.